تتعرفون في درس اليوم على تفاعل سلفنت أو إضافة مجموعة سلفونيك إلى البنزين، ويتفاعل فيه جزيء البنزين مع حمض الكبريتيك H2SO4، وينتج عن تفاعلهما حمض سلفونيك البنزين وجزيء ماء كناتج ثانوي للتفاعل. وبما أن هذا التفاعل في حالة اتزان، فإن بالإمكان إزاحة هذا الاتزان باستخدام تراكيز مختلفة من حمض الكبريتيك. فلو استخدمتم حمض الكبريتيك المركز ينزاح الاتزان إلى اليمين لإنتاج المزيد من حمض سلفونيك البنزين. في المقابل، إن استخدمتم حمض الكبريتيك المخفف، أي كان لديكم المزيد من الماء في التفاعل، ينزاح الاتزان باتجاه اليسار. ولأن هذا تفاعل اتزان عكسي، فهو يستخدم في كثير من الأحيان في مسائل تصنيع المركبات العضوية. لنتعرف إلى آلية إضافة مجموعة سلفونيك SO3H إلى حلقة البنزين. لديكم جزيئان من حمض الكبريتيك، أحد هذين الجزيئين يمثل الحمض، بينما يمثل الجزيء الآخر القاعدة. وليكن هذا الجزيء الموجود على الطرف الأيمن هو الحمض، ويمنح البروتون أو أيون الهيدروجين الموجب، بينما يكون الجزيء الموجود على الطرف الأيسر القاعدة ويستقبل البروتون، حيث ينتزع زوج الإلكترونات المحيط بذرة الأكسجين في الجزيء الأيسر الذي يتمثل القاعدة هذا البروتون الموجود في الجزيء الثاني الذي يمثل الحمض، ويتم قذف هذه الإلكترونات نحو ذرة الأكسجين هذه. تتبعوا من خلال الرسم نواتج تفاعل الحمض. القاعدة: ذرة الكبريت S ترتبط برابطة مزدوجة مع ذرتي أكسجين، وترتبط من الطرف الأيسر بمجموعة OH، بينما ترتبط من الطرف الثاني بذرة الأكسجين التي أضيف إليها البروتون، فأصبحت نتيجة لذلك تحمل شحنة موجبة. حسناً، تتبعوا الآن حركة هذه الإلكترونات. لاحظوا أن هذه الإلكترونات المبينة باللون البنفسجي تشكل رابطة بين ذرتي الأكسجين والهيدروجين، وهذا ما جعل ذرة الأكسجين هذه تحمل شحنة موجبة. أما بالنسبة لجزيء حمض الكبريتيك الذي مثل الحمض في هذا التفاعل، فإنه فقد إلكترونا، فنتج عن ذلك تكوين القاعدة المرافقة للحمض، ألا وهي أيون HSO4-، وفيه ذرة الأكسجين هذه تحمل شحنة سالبة، إذ أن هذه الإلكترونات المبينة باللون الأحمر قد انتقلت إلى ذرة الأكسجين هنا، وهذا ما ساهم في تكوين HSO4-. انظروا مجددا إلى جزيء حمض الكبريتيك الذي أضيف إليه البروتون. لديكم هنا جزيء ماء، ويعتبر مجموعة مغادرة قوية. لاحظوا أن آلية تفاعل السلفنة مماثلة لآلية تفاعل النيترة التي تعرفتم عليها في الدرس السابق، تفاعل نيترة البنزين، حيث كان فيه الماء مجموعة مغادرة قوية أيضا. فبإمكان هذه الإلكترونات أن تنتقل إلى هنا ليتم عندئذ قذف هذه الإلكترونات نحو ذرة الأكسجين، وبهذا يكون الماء H2O المجموعة المغادرة في هذا التفاعل، حيث ينفصل جزيء الماء عن هذا المركب. لاحظوا أن هذه الإلكترونات المبينة باللون الأزرق قد انتقلت إلى ذرة الأكسجين، فنتج عن ذلك تكوين جزيء ماء. ما هي النواتج التي تم تكوينها أيضا؟ ذرة الكبريت لا تزال ترتبط من الطرفين برابطة مزدوجة مع ذرتي أكسجين، وصارت ترتبط برابطة مزدوجة مع ذرة أكسجين ثالثة كما هو مبين أمامكم في الرسم. وذرة الأكسجين هذه لا تزال ترتبط بذرة هيدروجين، ولا تزال محاطة بزوج من الإلكترونات غير الرابطة، أي أن شحنتها موجبة. والآن تتبعوا حركة هذه الإلكترونات المبينة باللون الأخضر. لاحظوا أن هذه الإلكترونات قد انتقلت إلى هنا لتشكل رابطة باي بين ذرتي الكبريت والأكسجين، وهذه الصيغة البنائية تمثل جزيء حمض الكبريتيك الذي أضيف إليه بروتون، وتحول نتيجة لذلك إلى أيون ثلاثي أكسيد الكبريت SO3. إن ذرة الكبريت تمثل المحب للإلكترون في هذا الأيون، ويشير تركيبه إلى وجود بنية رنينية أخرى له، حيث أن السالبية الكهربائية لذرة الأكسجين أعلى من السالبية الكهربائية لذرة الكبريت. بالتالي فإن الإلكترونات المبينة باللون الأخضر تنجذب إلى ذرة الأكسجين هذه لتحمل شحنة سالبة، بينما تحمل ذرة الكبريت شحنة موجبة، ونتيجة لذلك يتم انتزاع رابطة من ذرة الكبريت هذه. بالتالي ستبدو البنية الرنينية لهذا الجزيء على النحو المبين أمامكم. ذرة الأكسجين
محاطة بزوجين من الإلكترونات غير المرتبطة، وبما أنه تم انتزاع رابطة من ذرة الكبريت هذه، فإنها تحصل على شحنة موجبة. هاتان البنيتان الرنينيتان تشيران بوضوح إلى أن ذرة الكبريت تسعى لجذب الإلكترونات، لذلك فهي المحبة للإلكترون في هذا الجزيء، ولذلك اختاروا أيا منها لمتابعة آلية التفاعل. ولتكن البنية الرنينية الموجودة على الطرف الأيمن، وتتفاعل هذه البنية الرنينية من SO3 مع حلقة البنزين. هذه حلقة البنزين، وهذا هو أيون ثلاثي أكسيد الكبريت. وكما ذكرنا سابقا، ذرة الكبريت هي الجزء المحب للإلكترون في هذا الأيون، بينما تمثل الإلكترونات باي المحب للنواة. بالتالي يتفاعل المحب للنواة مع المحب للإلكترون، ألا وهو ذرة الكبريت، ونتيجة لذلك تقذف ذرة الكبريت هذه الإلكترونات نحو ذرة الأكسجين، لينتج عن ذلك ما يلي: هذه إلكترونات باي في الحلقة، وهذه ذرة الهيدروجين. لكن لاحظوا أن ذرة الكربون التي ترتبط بها ذرة الهيدروجين ترتبط بها أيضا ذرة الكبريت، وذرة الكبريت هذه ترتبط برابطة مزدوجة مع ذرتي أكسجين، كما ترتبط أيضا بمجموعة OH. تتبعوا مرة أخرى حركة هذه الإلكترونات. إن إلكترونات باي المبينة باللون البنفسجي تمثل المحب للنواة، وتشكل رابطة بين ذرتي الكربون والكبريت. وانتزاع الرابطة من ذرة الكربون هذه يعني أن ذرة الكربون ستحمل شحنة موجبة، وستمثل الكاتيون الكربوني الناتج عن التفاعل. وهذا يعني أن الجزيء الناتج يمكن أن يتخذ تراكيب رنين أخرى، وهو يمثل مركب سيجما. وبالتالي الخطوة اللاحقة لتفاعل الاستبدال الأروماتي هي نزع البروتون من مركب سيجما، ولهذا سيتم استخدام الماء كجزيء قاعدي، إذ ينتزع زوج الإلكترونات غير المرتبطة المحيطة بذرة الأكسجين هذا البروتون، مما يتسبب بقذف هذه الإلكترونات إلى هنا، فيعاد عندئذ تشكيل حلقة البنزين. دعونا نستعرض نواتج هذه الخطوة. لقد ذكرنا سابقا أن هذه الخطوة تتضمن إعادة تشكيل حلقة البنزين الأروماتية على النحو المبين أمامكم في الرسم. وفي هذه الخطوة أيضا ينتهي التفاعل بارتباط مجموعة SO3H بحلقة البنزين، أي أنه تمت سلفنة البنزين، حيث الإلكترونات المبينة باللون الأزرق انتقلت إلى هنا لإعادة تكوين حلقة البنزين وإنتاج حمض سلفونيك البنزين. تم استخدام الماء كجزيء قاعدي لينتزع هذا البروتون، ويمكن أن يكون أيون HSO4- هو القاعدة في هذه الخطوة من التفاعل، ويقوم بانتزاع البروتون وإنتاج حمض الكبريتيك، إلا أن الماء جزيء قاعدي أقوى من أيون HSO4-، ولهذا السبب تمت الاستعانة به في هذا التفاعل. تجدر الإشارة إلى أن هذا التفاعل يعتمد بشكل كبير على الظروف التي يحدث فيها. افترضوا أنكم تريدون إجراء التفاعل بإضافة المزيد من ثلاثي أكسيد الكبريت إلى التفاعل، فبدلاً من أن ينتج ثلاثي أكسيد الكبريت عن برتنة حمض الكبريتيك، فإن بإمكانكم بدء التفاعل بثلاثي أكسيد الكبريت على هذا النحو، وهذه هي الصيغة البنائية لجزيء ثلاثي أكسيد الكبريت. لاحظوا من خلال الرسم المبين أمامكم أن ذرة الكبريت ترتبط برابطة مزدوجة مع ذرات الأكسجين هذه، ولو أضفتم ثلاثي أكسيد الكبريت إلى حمض الكبريتيك سيقوم حمض الكبريتيك بمنحه بروتوناً، وستكون هذه الخطوة الأولى من التفاعل، إذ يلتقط زوج الإلكترونات غير المرتبطة هذا البروتون من حمض الكبريتيك، ما يتسبب بقذف هذه الإلكترونات نحو ذرة الأكسجين. بالتالي ينتج عن تفاعل الحمض القاعدة هذا إضافة بروتون إلى ثلاثي أكسيد الكبريت، وبتتبع هذه الإلكترونات تجدون أن هذه الإلكترونات تنتزع هذا البروتون من حمض الكبريتيك ليتشكل لديكم HSO4-، والذي يمثل القاعدة المرافقة لحمض الكبريتيك، ويتفاعل هذا الجزيء بنفس آلية التفاعل التي تم توضيحها أمامكم في الأعلى. إذن هذه طريقة أخرى لإضافة بروتون إلى ثلاثي أكسيد الكبريت لاستخدامه في التفاعل. لكن إذا بدأ التفاعل من الأساس بثلاثي أكسيد الكبريت فإن اتزان التفاعل ينزاح إلى اليمين. ولتوضيح الأمر انظروا إلى تفاعل البنزين مع حمض الكبريتيك.
ولكن هذه المرة سيضاف إلى البنزين ثلاثي أكسيد الكبريت أيضا، أي أن ثلاثي أكسيد الكبريت SO3 وحمض الكبريتيك يمثلان المادة المحفزة لإضافة بروتون إلى SO3، ومن ثم إضافته إلى حلقة البنزين لإنتاج حمض سلفونيك البنزين وإضافة كمية إضافية من SO3، يعني أن التفاعل سينتج المزيد من النواتج. لقد أشرنا في آلية التفاعل هذه إلى أن جزيء SO3 الذي تمت برتنته أو إضافة بروتون إليه يمثل المحب للإلكترون، ويمكن أن يكون SO3 بحد ذاته عامل السلبنة في التفاعل دون الحاجة إلى إضافة بروتون إليه، وهذا يعتمد على ظروف التفاعل. لذلك يوجد عدة طرق للسلبنة تختلف باختلاف ظروف التفاعل. بهذا نصل إلى ختام الدرس.